السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. مرحبا بكم في قناة ابن سلامة وتكاية جديدة مع تكاية مايكروسوفت اكسل. تكاية النهاردة عن حاجة اسمها الملء التلقائي. ايه الملء التلقائي او الاوتوفيل؟ الملء التلقائي دي طريقة سهلة لإدخال البيانات بدقة عندما تكون سلاسل بيانات معينة، زي أيام الأسبوع، أشهر السنة، أو قيمة بتزودها معينة برقم. مثلا عندي مجموعة أرقام بتمشي 2 4 6 8، بدل ما أقعد أكتبهم بخلي الإكسل يعملها لي. عشان أعمل الملء التلقائي بكتب أول قيمة وبدور على حاجة اسمها ماسك الخلية وبسحب منه. هتلاقي إيه بتظهر معاك السلسلة، هتظهر معاك السلسلة. بعد كده ممكن تظهر لك قائمة تختار منها. نشوف الطريقة ازاي. انا مثلا هاجي في اول خلية هنا كده مكتب، مثلا هكتب السبت. كتبت السبت، بدل ما اكتب باقي ايام الاسبوع باجي بيظهر المربع الصغير دوت. لو سحبت منه فجأة هتلاحظ انه بيقول لك انا بملأ وبكمل لحد ما تقول لي اه. تلاحظ كتب الحد الاثنين الثلاثة الاربع الخميس الجمعة ورجع للسبت وبدأ يكمل تاني. طيب، هل الملء التلقائي بيشتغل بالطول؟ لا، ممكن يشتغل بالعرض. طب انا لما عملت الملء التلقائي ظهر لي القائمه دي. ايه معنى ديت؟ بيقول لك اوتو فايل اوبشن. انت كنت عايز تعمل ايه؟ ان انت مش ممكن تكون عايز إيه ده، ممكن تكون عايز حاجه تانية، زي ان انا كنت عايز اكرر يوم السبت فبدوس عليه فبقول لك انت كنت عايز تملى ولا عايز تملأ تلقائي دوت التنسيق، ولا عايز ايه، ولا عايز تملأ ايام ولا اسابيع، ولا ايه نوع ولا انت كنت عايز تعمل كوبي بس فوق. لما اخترت كوبي قال لي اه السبت انت كنت عايز تكرر السبت ده عشان انا استخدمت ماسك خارجي. طب لا يا سيدي، انا كنت محتاج ان انا اقول له مال. هيقول لي حاضر تمام. طب هل ايام الاسبوع بس؟ لا، انا ممكن اعمل اكتب اكتوبر واجي على الخلية اوقفه عليها واخد اجي على ماسك الخليه دوت. واول ما اجي على ماسك الخليه لازم الاحظ ان المؤشر بقى شكل ليه الزائد اللي احنا شايفينها، على عكس الزائد الكبيره اللي احنا شايفينها قدامنا في الاكسل العادي. لما اجي على ماسك الخليه بيتحول لزائد صغير. هل يمشي على انا امشي ممكن بالجنب، ممكن اجي من هنا وامشي بالطول، ممكن اجي من هنا وامشي لفوق. يبقى ايه الملء التلقائي؟ بيمشي في الاتجاه اللي انا عايزه بس بحدد له قيم. طب هل الكلام ده بس؟ لا، انا عندي قيم تانية ممكن اعملها. انا ممكن اقول له مخزن 2 وهنا مخزن 4. انا عايزه يزيد بالتسلسل المعين ده، بظلل الاتنين مع بعض وابتدي من ماسك الخلية ابتدي اشدهم. تلاحظ عملي كرر ونط بالمعدل اللي انت كنت حاطه في الخليتين اللي انت حاططهم. طب لا يا استاذي، انا عايزهم نسخ تاني. تمام. طيب ده هل ارقام بس؟ دوت نص ارقام؟ لا، انا ممكن احط هنا ايه 1995 واجي احط هنا 20 20 كده. انا بزود بمعدل 5، وهو لو انا نزلت كده دلوقتي هيبتدي يزود بمعدل، لا هو 25 15 لا 5، لا بدأ يزيد تسلسل أعلى. 25 بيزيد 35 سنة، بيزود 35 سنة. إن إحنا هنا كده حقها كانت 2000، من هنا 2000 وأجيب وأشد كده مشت مظبوط 2005 10. طيب هل ينطبق على حاجة تانية؟ ممكن أجي هنا وأضيف التاريخ النهاردة، مثلا أي تاريخ هنقوله 01 20 23. ده تاريخ، لا 23 كبير أوي، احنا كده عدينا. وأجي هنا مثلا أقول له امشي 01 بعد كده 03 2023. كده أنا بزود سنوات معينة وبقول له شد. لما شد كده هيقول له أنت ماشي الشهور الفردية. كل ده
مع الاوتوفيل تقدر تستخدمها في كل حاجة. تكتب القيمة اللي انت عايزها، نص عادي، إذا كان حاجات أساسية كان بها، إذا كان التاريخ كان مطلوبة، قيم ونصوص مفيش، أرقام عادي. حتى لو بتطبق معادلة، يعني أنا لو جيت هنا مثلا معادلة، يعني كتبت هنا مثلا 15 وهنا 20، وجيت قلت له إن الخلية ديت بتساوي دي في الخلية ديت، أوكي، ده هنا كود. وجيت حبيت أطبق على الخلايا اللي بعديها، ده مثلا هنا 10 16 22 23، وجيت حطيت هنا 3 كمية تلاتات. عايز أطبق الملء التلقائي في الموضوع هنا، باجي على ماسك الخلية وابتدي أسحبه، هو هيفهم الموضوع. هنا بيقول لي إيه، أنا طبقت لك كده إيه المعادلة، هقول له إيه، لا يا سيدي كده هو كوبي المعادلة. طب فورمات without formatting. طب هنا كده طبق المعادلة، أخد المعادلة اللي فوق طبقها. يعني إحنا هنا لو وقفنا على المعادلة الأولانية بيبين لك عملية الضرب. طب نقف على المعادلة التانية، هيبين لك نفس الموضوع. دي كانت حكاية النهاردة مع الملء التلقائي في مايكروسوفت اكسل وقناة ابن سلامة، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.